سلام بنات الدراري، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. سنة سعيده، كل عام وانتم بالف خير ان شاء الله. اليوم البنات غادي نشارك معكم كغطا بمقارونيه وبصدر ديال الدجاج بدون لا صلصه بشاميل. كتجي البنات هاد الكغطا كتجي رائع رائع بزاف. كنتمنى تجربوا معايا في ديالكم. تبعوا معايا البنات الفيديو حتى الاخر ولا تنساو ليا اللايك في هذا الفيديو. بسم الله. اول حاجة غادي نحتاج مقلة وغادي نضيف ليه واحد الكمية قليله ديال الزيت نباتيه، وغادي نديرو واحد الحبة ديال البصله اللي قطعنا على شكل مكعبات صغار. صافي البنات غادي ندوها نجيبوها حتى تنزل لينا البصله وتاخذ لينا اللون الذهبي. من بعد غادي نضيف ليه واحد جوج ديال الضروس ديال الثومه محكوكين. صافي البنات غادي نشحر بين البصله والثومه حتى تاخذ ليا البصله اللون الذهبي. من بعد غادي نضيف ليه واحد الكمية ديال الصدر ديال الدجاج اللي قطع على شكل مكعبات صغار. من بعد غادي نشحر بين الدجاج والبصله. من بعد ملي شحرنا الدجاج مع البصله غادي نزيد فيه دابا التوابل، شوية ديال الملحة وشوية ديال التحميره وشوية ديال البزار. صافي هنا البنات من بعد ملي ضفت التوابل غادي نشحرو واحد المدة ديال دقيقة او جوج دقائق. صافي غادي نطفيو على النار. هنا البنات غادي نوجد دابا صلصه الطماطم. غادي ناخذ صلصه الطماطم جاهزة، غادي نضيف ليه واحد الكمية. من بعد غادي نضيف شوية ديال زيت الزيتون. في التوابل غادي نضيف ليه شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة. غادي نضيف ليه شوية ديال المعدنوس مجفف. من بعد غادي نشحر صلصه مطيشه. من بعد غادي نضيف ليه واحد السلافه ديال الماء. صافي هنا البنات من بعد ملي ضفنا ليه زلافه ديال الماء غادي نخلي دابا الصلصه ديال الطماطم ديالي تيعقد ليا. غادي نخليه غير واحد دقيقة، من بعد غادي نطفيو على النار. هنا البنات غادي نضيفو دابا المقارونيه، ما شاركتهاش معكم، درتها في الطنجره مع الماء، شوية ديال الملحة، شوية ديال الزيت، شوية ديال الاوراق ديال سيدنا موسى. سلقتهم واحد المدة ديال 10 دقائق. من بعد صفيتو في الصفايه. وغادي ناخذ لاصوص ديال المطيشه. البنات غادي ناخذ دابا المول، غادي ندير نص ديال المقارونيه. من بعد ملي ضفنا ليه الكمية ديال المقارونيه غادي ندير دابا هنايا البنات الصدر ديال الدجاج. من بعد غادي نفرش فيها الفرشة الثانية ديال المقارونيه. من بعد ملي درنا الطبقة الثانية ديال المقارونيه، هنا البنات خلطت بين فرماج ديال الموزاريلا والفرماج الاحمر. غادي ندير دابا الفرماج، من بعد غادي نرش لها شوية ديال المعدنوس مجفف. هنا البنات راه الفران شعلت ليه من قبل من الفوق ومن التحت. وغادي ندخلوا اللاطه ديالنا ديال المقارونيه في الفران، غادي نخليوها تتحمر لينا ونتلاقاو ان شاء الله. هنا البنات من بعد ملي خرجنا الكغطن ديالنا من الفران كيجي البنات محمر وكيجي رائع رائع بزاف، وكيجي البنات هاد الكغطن كيجي معلك. ايوا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الكغاتان ديالنا من بعد ملي خرجناه من الفران. كتجي البنات محمرة وكتجي البنات هاد الكغاتان كيجي معلك، كتجي رائع رائع بزاف. كنتمنى تجربوه مع افضل ديالكم. كنشكركم سوا البنات سوا دايكا في قناتي، كنشكركم على الكومونتيرات وعلى اللايكات من كتخليو ليا، كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله حتى الفيديو اخر، تهلاو في ريوسكم، الى بسلام عليكم.